Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Je vais compléter la série numéro 4, finalisée en utilisant l'exercice 5. Réaliser l'interface graphique suivante. Donc, on a l'interface graphique, fait un ensemble de contrôles, deux listbox, fait quelques labels, un ensemble il y a des contrôles de type button et un textbox. Donc, on a بالنسبة l'exercice, on ضيعش الوقت في la conception et déjà وريتكم كيفاش ديروا دابا اللي كيهمني هو التريتمون دي زيفينمون. دونك عطاكم هنا ان طابلو بطبيعه الحال غنمشي ديريكتومون بالنسبه للجيستيونير ديفيلمون الاول كونسيرنون لو كونترول فورميلار دونك ا كومبليتي اون يوتيليزون لو طابلو دونك غنتبعو غير مع الطابلو من بعد غنشوف واحد لا كيسيون هنا في بور رومبلير لا بروميير ليست بور 50 فالور الياتوار كومبريز اونتر 0 و 50 دونك نجاوبوا على هذا نمشيو ديريكتومون لاحظتوا معايا انا ديجا كريت البروجي فيزيوال ستوديو حطيت الانترفاس جرافيك ديالي هي دونك انا في الاول كيسيوني معاه بغاونا نديرو لا جيستيون دو ليفينمون الاول. Donc, l'événement load, je clique deux fois le formulaire, et directement, je vais le code, هنا فين غنديروا l'exécution ديالنا ونتبعوا غير مع الطابلو اللي كيسول عند الدفتر نمشيو للطابلو كيسون ديالك بالنسبه للفورميلير لا كلاس فور زعما بمعنى 10 لوبجي هو 10 سي 10 ستوك لا ريفيرونس ديال الانستونس ديال هاد الكلاس دونك اون فا utiliser لا بروبريتي تيت اي لا ميثود سنتر تو سكرين هادشي سي رابيد لو تيتر فيه ليست بوكس مزيان نمشيو ديريكتومون للفيسيو نقولوا فوالا 10.text ايكال دوبل كوت بوين فيرغول شنو عندنا هنا ليست بوكس والدوزيام سي 10.center to scale دونك اون بروبريتي اي اون ميثود بالنسبه ل 10 هادو ابليكاو دو زاكسيون غيتابليكاو على الفورمير من بعد غنمشيو لليست بوكس 1 ديالك ندير لا بروبرتي ملتي كولون تكون ترو وغتكون عندنا كولون ويد شاك كولون غيكون عنده لا طاي ديالو لا لارجور ديالو 25 دونك نمشيو لليست بوكس دونك راه ديجا سميتو ليست درت بالنسبه للانترفاس الليست بوكس اللي اغوش سميتو ليست ال بي جي زعما غوش وهذه ليست بوكس دي بمعنى ادروات دونك ملي غنمشي هنا وغنمشي لهادشي غندير غير ال بي غوش بوين la propriété شنو سميتها هو قال لك هنايا لو نون ديالها سي ملتي كولون دونك جو في بار كود ملتي كولون ايغال هي عند تحت الكيرسور هنا غتقول لك شي لا فالور دو اوتو الي بوريا درتي فورس كتولي مونولي درتي ترو غتولي عندنا بليزيور كولونز غنديرو تو من بعد سي عاوتاني ليست بوكس جي اغوش بوين طلبوا لنا الويد ديالها الويد سي 25 égale à 25 pixels. هادشي اللي قلنا على ليست بوكس غوش كنظن دو ميم بوغ لا ليست بوكس دروات دونك اللي هي ملتي كولون ترو 25 دونك كونترول سي بالنسبه لي ليست بوكس عنده نفس الطريقه هنا غنبدلو جي بار دي بيان اخر دونك هنا مشينا ليست بوكس غنهبطو دابا الليبل ميساج الليبل ميساج دونك الميساج اوتو سايز الليبل ميساج هو هذا نمشيو نشوفو الانترفاس جرافيك كيهضر الميساج هو هذا الليبل هنا فين غيتافيش الميساج غيكون لا ميساج اون فونكسيون ديال لي جيستيون ديفيلمون هنا اشاك اكسيون غيتافيش شي ميساج دونك هذا سميتو لاب ميساج ام اس جي الليبل ديالو دونك هنا غنينيسياليزيوه لا ميساج اوتو سايز نعطيو فورس اوتو سايز فورس نمشيو هنا كود لاب ام اس جي جايه ميساج لاب ام اس جي بوين شنو قلنا لا بروبريتي الاولى سي اوتو سايز بوين اوتو سايز ايغال فولس من بعد باكالات بينك ايغال فولس بوين فيرغول لاب ام اس جي بوين باكالار ايغال كالار بوين بينك مزيان شنو اخر تيتر يكون فيه ميساج
le titre message بمعنى texte. Donc lab msg texte égale double quote point virgule. On va dire message. Point virgule. نحطو لتحت مزيان مزيان. مور الميساج text align middle left. Donc text align middle left. Text align middle left. Text align. Lab msg point msg point text align égal content alignment. باش تعرفها كدير content alignment point يعطيك c'est une énumération قال لك middle left. هاي middle left point virgule. Après donc for color blue إذا lab msg point for color. انا اكسبري كنعطيكم هذه المجموعه ديال لي بروبريتي باش تحفظوا مزيان لي بروبريتي ولي ميثود وكنخدموهم بار كود. دونك فور كالر ايكال كالر بوين بلو بوين فيرغول. دونك تكست الاين فور الويد 200 الويد 201. دونك الويد والهيت. دونك الويد والهيت 200 في 100. دونك لاب ام بوين ويد c'est 200 pixels égale à 200 pixels point virgule. On dit lab m point height la hauteur égale à 100 pixels. Donc بالنسبه للليبل ça marche سالينا. غنمشيو للباتن. باتن نعطيوه سي بي تي ان تو اري. هذا سي لو نون ونعطيو بي تي ان تو اري. غيكون اكتيفي هو اللي غيكون اكتيفي ولو تكست غتكون نديرو هنايا اوتر بي تي ان انيبل. زعما لو بوطون غيكون بوحدو اكتيفي. بي تي ان تو اري غيكون اكتيفي ترو. اوتر لي بوطون غيكونوا فورس بمعنى بار ديفو. غنجي لهنا دونك شنو هما هاد لي بوطون كاع لي بوطون. هذا الوحيد اللي غيتاكتيفا لي زوطر غيكونوا ديزاكتيفي. دونك هادي شنو هو انا راه ديجا سميت هذا بي تي ان 1 2 3 4 5 6 وهذا عطيتو 7 ولا د ريشيرش. هذا خليت له بي تي ان ريشيرش. دونك هذا سي بي تي 1 هو الوحيد اللي غيكون اكتيفي او مومون دو شارجون. دونك باش اون فوا يكون اكتيفي كاينه لا بروبريتي سوا ريد اونلي او بيان اللي كديزاكتيفي في خطره هي انيبلد. دونك انيبلد هي اكتيفي. دونك هذا هو اللي غيتاكتيفي اترو ولي زوطر غيكونوا افورس. دونك نرجعو لو كود. دونك بي تي ان 1 نجيو هنا دابا بوطون بي تي ان 1 بوين انيبلد. الاول غيكون اكتيفي هي انيبلد ايكال ترو. والاولى غتكون ولي زوطر كاملين بي تي ان 2 بوين انيبلد باش ما نطولوش بزاف ايت ايكال بي تي ان 3 بوين انيبلد نديروها في اون سول لي ايكال بي تي ان 4 point enabled égale btn 5 point enabled égale btn 6 point enabled égale btn recherche enabled de colon égale false. وكتعرفوا l'opérateur égalité. Là, le compilateur il le conçoit de la droite vers la gauche. بمعنى كتبقى l'affectation غادي بحال هكا false et ainsi de suite. مزيان. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للانيسياليزاسيون. بقات لنا هادي سالينا الطابلو وغنمشيو لواحد الانستريكسيون قالك remplir la première liste par 50 valeurs aléatoires comprises entre 0 et 100. ملي كنسمعوا شي حاجه الياتوار مباشره نفكروا في لا كلاس الروندوم وبغاو لي فالور 50 فالور يتاجوتاو في لا ليست بوكس زعما لينيسياليزاسيون من 0 حتى ل 100. بمعنى غادي اون فا انيسياليزي
la liste box الاولى غنمشيو لهنا la première liste هذه غتانيتاليزا دي فالور كومبريز من 0 حتى 100 de façon aléatoire. Et bien là, au moment de chargement, c'est-à-dire que c'est une créer un tableau de type string, crochet, et chez les gars, je vais l'énoncer. Remplir la première liste par seconde valeur aléatoire contre le blême de la table directement. Je vais instancier la classe random. À random, espace RD égale new random. Une fois qu'un instancié, on va dire un résultat. On va dire int et que des valeurs entières. Int res égale à rd.next. Next quoi? Next. قلت له هاد next. قلنا قال هو من 0 حتى 100. بما غنقولوا من 0 aléatoire. من 0 فيرغيل كوا حتى 101. هي تعطينا دي فالور aléatoire من 0 حتى 101. ياك هادشي اللي كاين. ولكن حنا شنو بغينا سيكوند فالور. بما غندير بوكل هنايا. سي فور i allant de 0 jusqu'à 50. وهنايا نديكلاري انترس الفوق انت بس هنا بوان فيرغيل ونجيو نديرو هاد الانستركسيون لداخل كونترول اكس كونترول في ونعيدو التيب هنا. دونك اون فوا درنا الرس ايكال ار دي بوان دونك شنو غنديرو هذا صفر ها هي كتافيشي. دونك اون فوا سالات غنجيو هنايا لا زون سي ليست بوكس à chaque fois. List box gauche point items point add. Je vais ajouter adresse point virgule 50 fois. On va ajouter في list box gauche. هادشي اللي كاين في هاد l'instruction. CTRL S مزيان. دونك هنايا الريس entier 0 حتى 100 ça marche. نمشيو دابا نتيستيو المسائل ديالنا او مومون دو شارجمون سيتيدير خصنا نيكزيكيتيو البروغرام ديالنا. دونك نمشيو هنا سون ديبوكاج اكزيكيسيون نشوفو لو تريتمون دو ليفلمون اللود شنو غيعطينا. شنو عطانا هنا شفت لا ليست بوكس هادو مزيانين. كاين ليست بوكس لافيشاج ما فهمتش انا واش لاطاي كانت الناس. دونك هنا شنو درنا في لاطاي شفت لاطاي هنا كاين مشكل ديال لي ليست بوكس. دونك نشوفو غير ليست بوكس 1 و ليست بوكس 2 شنو درنا. ليست بوكس 1 ليست بوكس شنو درنا ويد يلاه رجع. حنا ما بغيناش شنو بغاو شنو قالوا لنا في الطابلو الويد ولا الهيت. رجع ميلتي كولون سي كولون ويد. انا درت الويد هي خصك دير كولون ويد. هذا هو اللي راني درت. هاد لا بروبريتي سي با ويد مي كولون ويد كولون ويد ميم بور لوطر. كونترول سي كونترول في. بالنسبه للميلتي كولون كنخدموا بكولون ويد زعما لا لارجور ديال الكولون 25 بيكسل. بالنسبه لليست بوكس غوش ان ليست بوكس droite. دونك جو سوفغارد لو بروجي جيكزيكوت اون اوتر. دابا صا مارش. هو عطانا لينيسياليزاسيون ديالنا مزيان لا ليست بوكس. هنا عندنا الميساج غادي تافيش لنا ميساج وحنايا اون فا جيري لي زيفينمون ديال دي بوطون كاملين كاع دي بوطون كاملين غنديروا لهم لا جيستيون ديفينمون. غنبداو بهذه اللي اكتيفي. اون فوا ليوتيليزاتور يكليكي على كوبي تو رايت لو اي حاجه اوبيراسيون غادي تافيش لنا الميساج. الا كان شي ميساج بطبيعه الحال غيتافيش الميساج والا كان شي كالكول غيتافيش لنا هنا تحت في لي. دونك ليكزيرسيس نتبع معاه. هادشي لينيسياليزاسيون حنا سالينا الجيستيون ديفينمون. هادشي اللي بغينا. لاحظتوا معايا لو سول بوطون كي اكتيفي هو البرومي. لي زوطر سون ديزاكتيفي 1 2 3 4 5 و دو ريشيرش كلهم ديزاكتيف. سيتادير
تنكزيكيتيو هاد ليفينمون ديال لو بوطون ومن بعد غتولي هادي ديزاكتيفي وغنأكتيفيو لو بوطون سويفون اي ان سي دو سويت عاوتاني ديزاكتيفي هادي ونأكتيفي لو سويفون اي ان سي بقاو غادي دونك هادي هي الخدمه اللي عندنا في هاد ليكزيرسيس دونك شنو غنمشيو اول حاجه اون فا اكتيفي اون فا جيري ليفينمون ديال هاد كوبي كوبي تو اري كوبي تو اري بمعنى جو في كليكي دو فوا على هذا باش نديرو جيستيون ديفينمون ديالو نمشيو ديريكتومون بارفوا فيزيال ستوديو كيتعكس ديجا كرياه دونك غنمشي نديرو هنايا ديكلاراسيون دان طابلو حيت هنا بغينا غادي نكوبيو لو كونتوني ديال ليست بوكس ا غوش غادي نكوبيوها في واحد الطابلو غيكون ستاتيك هادي اللي غنديرو جلوبال غنحتاجو من بعد باش عاوتاني نحطو في دوزيام ليست بوكس اللي هي ادروات دونك بطبيعه الحال هذا الطابلو خصو يكون جلوبال باش يكون فيزيبل عاوتاني بالنسبه للوكور ديال جيستيون ديفينمون اسوسي لشي بوطون اللي كيفا جيري مثلا لو ليست بوكس اللي هي ادروات دونك غندير هنايا ديكلاراسيون جلوبال ديال الطابلو ستاتيك دو تيب سترينغ نديرو سترينغ كروشي puisque nous avons 50 حيت عندنا 50 valeur غنسميه ان طابلو تي ايغال نيو سترينغ وغنينيسياليزيه حيت لا طاي هنا عرفتها دونك 50 هذا طابلو ستاتيك جو دوا فيكسي لا طاي ا لافونس دونك لاحظتوا معايا درتو اون دهور ديال جيستيون ديفينمون باش الا درت ان اوتر ايفينمون هنا هذا حتى يكون فيزيبل الا مشيت خدمت به لداخل غيبقى غير لوكال سي جي با امبوسيبل دو لوتيليزي اون دهور ديال هاد لوكال داكشي علاش مشيت ديكلاريت هنا غتشوفوا معايا من بعد وغنقول لكم ها ليتيليتي علاش سا مارش دونك درنا ليفينمون كليك بمعنى هنا اش غنديرو سيتير اون فا بوكلي عندنا طابلو غادي نكوبيو لاحظي تو اري غنكوبيو لو كونتوني ديال ليست بوك ا غوش دون ان طابلو فين ما تشوفوا الطابلو راه ديما عندكم فور دونك هنا فور اي ايغال 0 اي انفيريور ا 50 عندنا 50 فالور اي بلس بلس ونقولوا جا غادي نافيكتيو لو كونتوني دو تي دو اي T de I égale le contenu de la list box qui est à gauche, point items entre crochet de I, point, لاحظتوا معايا هنايا point هنايا خصنا نلعب حيت T de I عندنا دي فالور دونك خصنا نكونفيرتيوها تكون تو سترينغ غنابليكيوها تو سترينغ وغنافيشيو الميساج راه عطاونا هنا من بعد هو شوفوا في لينونسي هو شنو قالوا لنا هنا في لينونسي ياك غومبليغ هذا ساليناها نمشيو دابا ديريكتومون بي تي ان تو اري ياك ا كومبليتي غومبليغ لو طابلو ستاتيك افيك لي فالور دو لا ليست بوكس اللي هي غوش puis afficher le message غادي نافيشيو لو ميساج لو كونتوني دو ليست بوكس a été copié dans le tableau avec succès هي اللي بغينا نديرو دابا دونك هنا غنافيشيو هذا الميساج رجع هنا دونك غتكون عندي ليست بوكس اللي هي شنو سميناها lab msg lab msg point text égal داك لاشين point virgule le contenu de list box a été copié dans le tableau avec ceci le contenu نقولوا غير de liste, ce qui me met la liste box G a été copié avec succès. A été copié avec succès. Avec succès. Ça marche. Donc, une fois c'est linéaire, donc c'est un changement. On va désactiver ce bouton, le bouton qui est en cours, on active le bouton suivant. شنو هو البوطون اون كور هو بي تي ان غنمشيو للبي تي ان 1 شنو قال لك تما غادي نديزاكتيفي اذا بي تي ان 1 دونك هنايا هاد لاب ميساج هنا خصها تكون هذه بلاش نغيبي دونك هاد الانستركسيون اللي عندها عقل بلا بوك اللي هي دونك هنا كحزو شويه باش ما تبانش داخله في لابوك نزيد دونك هنايا غتكون عندي بي تي ان 1 و enabled égale false ou le bouton suivant غادي ناكتيفي شكون البوطون سوانا بالعالي درت لي هذا عطيتهم الارقام باش يجيو ساهلين بي تي ان 2.enabled égale 0 غادي ناكتيفيو لو بوطون suivant
Ça marche. Donc, هادشي اللي كاين فيه. Donc, نمشي نكزيكيتيو اكسيون باكسيون. اون اكزيكيت. دونك هادشي دابا حنا عندنا اكتيف غنكليكيو هنا هاد لو كونتوني اللي كاين هنا فين غير هو ما يبان لنا حتى حاجه هنا علاش غيتافيشينا غير واحد الميساج حيت هاد لو كونتوني كامل هاد لي فالور اللي تافيشون في ليست بوكس 1 دو فاسون الياتوار من 0 حتى 100 غيتستوكاو في الطابلو في الرام. هيا كوبي تو اري غادي نكوبيو لو كونتوني في واحد الطابلو غيتافيش لنا الا تافيش الا تستوكاو في الطابلو غيافيش لنا مثلا لو كونتوني دو ليست بوكس غوش a été sauvegardé ou a été copié avec succès. On clique على الميساج. Le contenu de l'Xbox a été copié avec succès. مزيان. لاحظتوا معايا هذا البوطون ولا ديزاكتيفي والبوطون سويفونت اكتيف. دونك شنو خصنا ندير؟ دابا غنمشيو عاود نجيريو ليفينمون ديال هذا. دونك غنمشيو ايطاب بار ايطاب. نرجعوا للجيستيونير ديفينمون نرجعوا لليست المسائل ونكليكيو دو فوا على هاد كوبي فروم اري. دونك غنهزو داكشي اللي عندنا في لارام لو كونتوني ديال الطابلو ستاتيك اللي عندنا دابا بور لانستون راه في لارام وغنجيو غنحطوه في الدوزيام ليست بوكس اللي هي ادروات. هذه هي الخدمه اللي عندنا. هذا هو التريتمون ديال هذا ليفينمون. جو كليك دو فوا غيعطينا هنا وغنمشيو ليه. دونك هنايا اون فا فير ليست بوكس ضربات هاك سميتها ال بي دي بوين ايتمز بوين اد رينج. قلتو على اد رينج هنا غناجوتيو ان طابلو اد رينج اونتر بارونتيز تي مارش. دونك هنا اجوتينيه ديريكتومون وغنافيشيو ان ميساج حتى هنايا راه قال لكم ميساج. شوفوا معايا بالنسبه للدوزيام هو قال لك دوزيام بوطون à remplir le contenu par des valeurs du tableau, puis afficher le message. Le contenu du tableau T a été copié dans le listbox à droite. Donc là, je vais dire le message. Je vais le message. Donc, MSG. Lab MSG. Point texte égale double quote point virgule. Le contenu de T dans le tableau a été copié. Le contenu de T a été copié dans listbox avec succès. Ça marche. Et de même, qui met dans le BTN2, on dit donc on dit le BTN2.enabled, on rejoint à false. Et le bouton suivant, je connais le bouton suivant, BTN3. Donc BTN3.enabled, on a activé. Enabled égale true. Avec. On exécute. دونك لاكسيون 1 غنهزو هادشي غنديرو في الطابلو مزيان. ها هو لو كونتوني مزيان. غنمشيو دابا كوبي داكشي اللي عندنا في لارام غنديرو كليكي غيتحط داكشي سا مارش. الان مزيان اون فير نرجعو عاوتاني نمشيو للتخوازيام بوطون. دونك سالينا هذا دزناه دابا الكالكيل دو ماكسيموم داك لي فالو كاملين غنكالكيلو الماكسيموم والماكسيموم غيتافيش هنا. حنا غنافيش هنا مكان ما يتافيش حنا خدامين غير في لارام. دابا داكشي لو ماكسيموم ديال هاد لي فالور اللي عندنا هنايا لي 50 فالور غنشوفو شكون هو لا فالور لا بلي غروند فيهم afficher l'année. ولكن en gérant هذا l'événement هذا calcule le max. On va calculer le maximum. Donc pour calculer le maximum هادشي قرينا في لونغيسي نديرو الماكس وكنينيسياليزيو بلا بريمير لو كونتوني دو لا بريمير كاس حيت لو طابلو ديالنا لو تيب سترينغ خصنا نكونفيرسيو. دونك عندنا دي زونتي غنديرو int.pers entre parenthèses on va t2 غنعطيو لي لا فالور دو t2 لا بريمير كاس t2 point virgule. ومن بعد غنديرو if ولا for each puisque هذا الطابلو سي for each val for each var val int pour partir le tableau ديالنا كامل. pour فوس لو تريتمون غنديرو if quoi if int point donc زعما t2 0 int point pers et d'abord le contenu des tableaux ce sont des chaînes de caractères à chaque fois c'est une convertie. Donc هنا شنو عندي pers c'est val ou le contenu de chaque case mémoire.
فال ونخرج منها ندير إلا كانت supérieur à max entre parenthèses alors max égale هي داك لا فالور ديال int point pers entre parenthèses val وفي دونك بلا ما نديرو هنا درنا ديريكتومون عندنا ان سول انستركسيون سوبريمي دونك هنايا نجي لانستركسيون مقاده وفي entrée lab max خصنا نخرجو من لا بوكل lab max je vais afficher lab max point text باش يتافيشي لنا في داك الليبل est égal à max concaténé soit plus soit chaîne de caractères ou bien string point empty شي شفنا كونترول اس نمشيو نيكزيكوتي هذا هو الماكسيموم كنا كنخدموا حنا ديما كنينيسياليزيو الماكسيموم بارتي زيرو كنقولوا سي لو ماكسيموم اي سوبيريور لا فالور ديال بريمير كاز الوغ الماكسيموم هو داك لا فالور سي وبالتالي كنافيشيو الماكس هو الماكس الشيء بويسك رجع لينا ان نوتي بالتالي درنا له كونكاتينا مع شين فيد باش يرجع سترينغ حيت لو كونتوني ديال لاب ماكس سا اون شين دو كاركتر مزيان اون اكزيكوت دونك كوبي شفناها هادي شفناها دابا بقى لنا الكالكيل ماكسيموم لاحظتي معايا لي فالور الكبيره فيهم هي 100 تعطينا كالكيل هي 100 دونك الماكسيموم ديال لي فالور كونتي عطاتنا 100 دابا غنشوف عاوتاني المينيموم ماشي اللي قلنا على الماكسيموم غنشوف بحال ما نديرو والو غير غنشونجيو لوبيراتور سوبيريور بار لوبيراتور انفيريور دونك نمشيو للمينيموم نفس الطريقه دونك غنهزو هاد البروغرام هو نيت مثلا كونترول سي كونترول في شونجمون هادي غردوها مين فور ايتش بير فاز هنا غردو انفيريور وهادي تكون مين وهنا غنديرو مين وهنا غنديرو مين مارش دونك الباكس بحال المين نفس الكود جو سوغارد كونترول اس وغنمشيو نيكزيكوتيو نشوفو المينيموم اونتر داك لي فالور دونك كوبي نديو لهنا الماكسيموم المينيموم نسينا ما درناش اكتيفاسيون نفس الطريقه درناها في قبيله ولا ما درناوش سالينا هنا دونك ملي سالينا هنايا دونك انا جو سوي دون بي تي ان 3 بمعنى هنا خصنا نديرو بي تي ان 3 بوين انيبلد اشاك فوا انيبلد خصني نديزاكتيفي هذا يولي فولس ولو سويفون اللي هو بي تي ان 4 بي تي ان 4 بوين انيبلد خصني ناكتيفي ايكال ترو وهنا في هاد الانستركسيون غتكون بي تي ان 4 هنا بي تي ان 4 بوين انيبلد ايكال فولس suivant c'est btn5 point enabled égale 0. Chaque instruction, chaque action, chaque traitement, c'est dire la fin. CTRL S, j'exécute, copy to array, copy from array, maximum, minimum. donc شنو عندنا مشكل هنا افيشينا في هذا دونك هنايا خصنا نخدمو هنايا راه درنا في لافيكتاسيون هذاك كوبي كولي لا كونفيني ديال كوبي كول كوبي كولي شنو درنا لاتكس دونك هنايا لاب مين سي با لاب باكس لاب مين كونترول اس خصك دير كوبي كولي تبقى حاضر راسك دونك جو سوغارد لو بروجي جيكزيكوت اون اوتر فوا كوبي تو اري كوبي فروم اري ها الماكسيموم ها المينيموم ماشي حيت هادو كيكونوا الياتوار وإلا كانت 100 دابا تلقاو لا بلي غون فالور هنا هي كتضرب 19 ولا بلي بيتيت فالور سي 1 حيت هاد لي فالور كي سون جينيري باغ لا كلاس راندوم سي دو فاسون الياتوار دابا غنمشيو للتوتال اوف اري توتال اوف اري غنكالكيليو لو توتال ديال داك لي زيليمون كاملين بحال قلتي لاسون ديالو هي التوتال دونك غنمشيو لداك لو بوطون توتالي هادي جو كليك دو فوا ونمشيو هنا دونك لو توتال ساهل خصنا نديكلاريو واحد لا فاريابل انت هي تكون جلوبال انت سوم ايكال 0 حيت نحتاجوها في لا موين داكشي علاش درتها اون دور كنت غنحتاجها هنا
ما كاين حتى مشكل نديرها لوكال، لا غنحتاجها في واحد التريتمون واحد اخر ديال المايين. اذا خصني نديرها جلوبال باش تكون فيزيبل. دونك نستعملو فور int i égale à 0, i est inférieur à 50. On va dire somme plus égal. Somme, espace, plus égal, int.pers, je convertis le contenu du tableau qui se fait des chaînes de caractères. C'est une conversion vers int, t de i, entre crochets, t de i, point virgule. Une fois calculé la somme, donc ça va sortir de la boucle. For, on va dire lab total, lab total كامل. lab total. Point texte égale somme concaténée, somme plus chaîne de caractères vide, point virgule. On va activer des actifs. Nous sommes dans le bouton 5 qui bouton 5 où il répond false. Il y a btn 5.enabled égale à false. Point virgule. On va chercher le btn 6.enabled égale à true. Point virgule. On teste CTRL S. On exécute. Copy sur array, copy from array, le maximum, le minimum. Le total offre, le total est 2400. Je mets le total de la valeur, 2444. Ça marche. D'abord, nous prenons calculer la moyenne des éléments qui est la valeur moyenne. Vas-y. C'est une gestion de l'événement. Il y a deux boutons qui prennent le dire. Je clique deux fois, et l'événement dit bouton 6. Il est technique. On va dire localement, pas de problème. Le moyen, on va s'ajouter à une marque. Il y a un double moyen. Double MOY, point virgule, entrée. On va dire voilà, à quoi est égal la moyenne, MOY est égal. طبيعي خصني ندير شرحت معايا الصوم درنا لا صوم كانت اونتي، اذا خصني ندير هنا نفورسيها سينو غتولي لا ديفيزيون اونتيير. اذا غندير اونتر بارونتيز جو فورس دابل شي شفناه حتى في السي. دونك دابل وغندير صوم وغندير اون اوتر بارونتيز هنا وغندير لا ديفيزيون اونتيير. المشكله ديال سلاش هادي من تي بوين لينت تي بوين لا بروبيت لينت هي لو نومبر ديليمون اللي عندي في الطابلو. بوان فيك حيت هاد لا ديفيزيون الا كانت الصوم اونتي ولا لونغ ولا طاي ديال الطابلو اونتي غتعطينا ديفيزيون اونتيير، وحنا لا موين بغينا غير. اذا خصني نفورسي النيميراتور يكون غير باش ما تبقاش لا ديفيزيون اونتيير. هادشي راه كنعرفوه ما كاينش مشكل. اذا وغنزيدو من الفوق حيت هو ملي غيعطيني ام او يكريك غدوبل فيها دوبل بريسيزون كيعطيني بليزيور شيف ابري لا فيغول وغنرونديو هذاك لا فالور تعطينا هادو شيف بار فيغول. ديجا شفناها كاينه في مات بوان روند. اذا غنديرو مات بوان روند سي مات بوان روند لا فونكسيون روند ونقول له فوالا سي ام او يكريك فيرغول شحال بغيتي من دو شيف ابري لا فيغول نقول له غير دو شيف ابري لا فيغول. هاد لا فونكسيون ديجا شفنا مات بوان روند ومن بعد غنافيشي لاب موين الليبل اللي جات لتحت لاب ام او يكريك لاب موين هي بوان تكست égal quoi est égal à MOY est égal à MOY plus concaténé ma point virgule. وما نساوش كيما هذا فين وصلنا 6. إذا btn 6 point enabled égal à false point virgule. وما نساوش دابا غنديرو btn 6 ما كايناش. قلنا بي تي ان اخرى بقات البوطون اللي خارج على الفلو لايوت هي غوشيرشي. ندير بي تي ان غوشيرشي بوان انيبلد اكتيفيوا انيبلد ايكال ترو بوان. دونك نمشي نشوفو عاوتاني كونترول اس جيكزيكوت. مزيان شي هاد لي بوطون شي كيجيو مقادين هنا راح يدرسهم في وسط الفلو لايوت باش تعرفوا شنو كاين الداخل. راه داير ان كونتنور هنا لداخل فلو لايوت بانل. Donc on exécute, copy to array, copy from array, le maximum, minimum, total du tableau, la moyenne, deux chiffres après la vue. Le bouton rechercher, il y a le bouton rechercher, il y a la gestion de qui va dire l'événement, traitement de l'événement, il y a le bouton, on va le prendre le. Ça marche?
هادشي اللي كاين. دونك غنمشيو هنايا جو كليك دو فوا ماشي هنا. دونك غنمشيو الانترفاس جرافيك ديالنا هوب وهنا غنديرو جيستيون ديالو. دونك هذا غنمشيو لهنايا بوغ كليك اف هنايا غنديرو تيست حيت عندنا تما زون دو تيكست غنتيستي اف كيما كنا راه ديجا شفنا هادشي. الا كان ها ليتيزاتور ما طاب حتى حاجه الا خلينا لاشين في بمعنى لاب نومبر ديك سميناه او تي اكس تي نومبر سميناه تي اكس تي نومبر تي اكس تي نومبر بوان تيكست ايغال شين في غنديرو غير شي ميساج بوكس ها مي ام بوكس نكتبو مثلا فوي اونتري ان نومبر. هنا بغينا يطابي ان نومبر دو ريشيرش كنقلبو عليه واش كاين في لا ليست نقولو فوي طابي ان نومبر إلز إلى الأمور مشات مزيان إلز كوا داك الساعة جو في نديرو إنت ان نومبر ديكلاري اون فاريابل نومبر إيكال جو كونفيرتي إنت بوين بيرز اونتر بارونتيز سيتادير غادي نحط فيها لو كونتوني ديال تكست بوكس اللي غيسيزينا ليتيليزاتور في تكست بوكس سميناه نومبر تي اكس تي نومبر. هذا هو التكست هذا هو لو تكست بوكس اللي تحت من البوطون ريشيرش بوان تكست. اون فوا ريكيبينينا لا فالور بطبيعة الحال غندير لا ريشيرش جابي لا دونك عقلتو هاد ليكزيرسيس درناه في لورينتولوجي انت بوزيسيون. هنا غنعيط لا ميثود سميتها ريشيرشي. هاد لا ميثود ريشيرشي غتكون اون ميثود دامبليمونطاسيون سيدير سي نديكلاريها نديفينيها دون لا ميم كلاس. دونك لا فاريابل شنو سميناها سي ان بي غنعطيها نومبر 1 ça marche. دونك غنمشيو فين هو هنا تسالات لا ميثود ديالنا هنا غنديكلاريوها غتكون بريفيت انت حيت هي غترد لنا بايت ولا ميثود سميتها ريشيرشي. واش نديروها بحال هكا كونترول سي كونترول في هادو هما لي ميثود دامبليمونطاسيون. غنديرو انت اكس وهنا غنديرو التريتمون ديال اون كوماد هوب مازال ما ساليناش. اون فوا درنا ريشيرشي هنايا اف انت بوز اي ريشيرشي غنديرو حيت اون فوا تجينا لا فالور غنديرو اف اونتر بارونتيز لا بوزيسيون الى عطانا بوزيسيون كانت ايكال موان زيرو زعما ما طلقاتش غادي نافيشيو ان ميساج ان بوكس. هاد الميساج غنكتبو سو نومبر نيكزيست با dans la liste. Ce nombre غادي يتافيش لنا في الميساج في الليبل دو ce nombre n'existe pas dans la liste. Ça marche. else دونك هنا if هنا غتكون else الى لقاه نقولو فوالا غنافيشيو ميساج ديك الساعه lab msg غنافيشيو lab msg lab msg point text est égal l'élément نديرو غير شي ميساج double fois l'élément recherché est l'élément recherché et concaténer مع plus nombre وهذا اللي ديز nombre plus nombre plus ندير اونتي سلاش ان بوين فيكي. مزيان هذا لو نكملوا لا ميثود ديالنا. دونك بريفيت ديالنا شنو فيها هنايا انت بوز دابا درت هذاك البوزيسيون انت نعطيو بوز انيسياليزي اون فاريابل بوز ايكال موان زيرو وغنديرو فور انت اي ايكال وهنا غتكون عندنا ال اب هنايا حيت كنبوكليو فين في لا ليست بوكس غوش بوان كونت بوان ايتمز بوان كونت
une fois سالينا هنايا غندخلو if quoi if x égale x ديال لي ديجا اون بارامتر est égal à int point pairs entre parenthèses lbg la liste box gauche point items de i items indexeur items entre crochets de i point to string donc si l'égalité le test d'égalité est égal à alors ما زدناش parenthèse هنا if x égale if position égale à moins 1 هي if to string هي هذيك parenthèse 1 2 donc خصنا un autre parenthèse هنا مزيان هاد نمشيو هنا alors bloc c'est position égale à i position égale à i une fois يلقاه بريك instruction de son c'est brique point virgule وما نساوش نخرجوا return more une fois نساليو هنا لا if de return pause return pause point virgule ça marche donc هذا درناه في ليكزيست في لورينتور جا كنعاودوه صافي كنابليكيو في بالنسبه لي مونزيلا فهمتي ديك لا ميثود ريشيرشي اخر اكزيستي درنا في لورينتور دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للبوطون ريشيرش جو سوفغارد لو بروجي ونمشيو نيكزيكوتي بور اخر جيستيونير ديفينمون بالنسبه للكليك دونك جو كوبي تو اري هزينا لي فالور درناهم في الطابلو دابا غنجيبو لي طابلو من لاراب ونحطوهم هنا كوبي فروم اري من الطابلو نكالكيليو الماكسيموم ها هو كالكيليو المينيموم ها هي لو توتال ديال لي زيليمون ها هو دابا كالكيلي لا موين ها هي دابا ريشيرشي ليتيزاتور يطابي اون سيبوز يطابي شي فالور مثلا لاحظتوا هنا عطيو شي فالور اللي كاين مثلا 30 30 نقول له ريشيرشي ليليمون ريشيرشي اي 30 غنديرو شي فالور اللي ما كايناش مثلا 200 rechercher ce nombre n'existe pas dans la liste هادشي اللي كاين دونك هذا ليكزيرسيس غادي نعاود شي فالور واحده اخرى مثلا 70 rechercher قال لك l'élément recherché est 70 ça marche donc l'exercice est résolu donc la série prend fin ان شاء الله تلاقاو في لاسيون الجايه في الفيديو الجاي ان شاء الله غندخلوا في لي زيكسيبسيون حاولوا تراجعوا ان شاء الله الشابيتر في لورينتور اوبجي شابيتر ديال جيستيون دي زيكسيبسيون الى ذاك الحين تلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي اي اوفا